السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد أفضل الخلق وعلى آله وصحبه وسلم. النهاردة بقى إن شاء الله جايلكم بيوم جديد وفيديو جديد. وقبل ما نبدأ فيديو النهاردة وقبل أي حاجة أحب طبعا إن أنا أرحب بكل إخواتي وحبايبي، الناس اللي بجد ليا معزة خاصة في قلبهم، الناس اللي بتحبني، الناس اللي بيعتبروني اختهم او صديقتهم او بنتهم او حبيبتهم. ربنا يديمكم نعمة في حياتي ويا رب دايما اكون عند حسن ظنكم. النهاردة ان شاء الله جاية كده بفيديو. بصوا، سمعت كلامكم وسمعت نصايحكم امبارح في الفيديو اللي نزل. ناس كتير جدا في الكومنتات، انا يعني شفت كومنتات كتير، مش كلهم بس شفت كومنتات كتير، اللي هو يا سماح حاولي ما تفكريش في اي حاجة تضايقك، يا سماح عيشي حياتك، انبسطي، بلاش تبيني زعلك، اضحكي، فين ضحكتك؟ والله العظيم يا جماعه اقول لكم ايه، بس الحمد لله كل واحد بياخد نصيبه، وكل حاجه ربنا سبحانه وتعالى هو اللي كاتبها لنا، واكيد طبعا كلنا بنبقى راضيين باي حاجه ربنا يبعتها لنا سواء كانت حلوه او وحشه. الحمد لله. فانا الحمد لله بقيت احسن، الحمد لله. انا برضو يعني ست قويه مش ضعيفه يعني، بس غصب عني يعني كل اللي انا مريت بيه او كل الحاجات اللي انا عديت بيها الفتره اللي فاتت خدت مني، خدت تفكير، خدت وقت، خدت تعب، خدت مني كتير قوي. مش سهل عليا كل اللي حصل، مش سهل عليا صدقوني والله العظيم. فانا هضحك، انا هنسى اللي فات، انا هحاول ان انا ابتسم، هحاول ان انا اكون سماح اللي انتوا عارفينها، سماح اللي انتوا متعودين عليها، سماح اللي انتوا بتحبوا دايما تشوفوها بتضحك وتحبوا دايما تشوفوها في احسن حال. الحمد لله. وطول ما انتوا واقفين في ظهري، وطول ما انتوا بتسندوني، وطول ما انتوا بتنصحوني للصح او للخير، هتلاقوني دايما في احسن حال. تمام. فالنهارده بقى عايزه اقول لكم جايلكم بفيديو. انا يعني كان ليا شغل وحاجات كتير قوي متعطله ومتاخره طول الفتره اللي فاتت بسبب الظروف اللي كنت بمر بيها، فمعلش غصب عني والله. فالنهارده بقى جايلكم بفيديو، يعني بصوا حاجه من اللي انتوا بتحبوها. طبعا انا خلاص بقى يعني شتيت باين عليا من الفيديو بتاع امبارح ان انا خلاص شتيت. كنت طول الفتره اللي فاتت لسه كنت بلبس لبس صيفي، فلما رتبت بقى الدريسنج روم طلعت اللبس الشتوي وظبطت خلاص، اتدفيت وطلعت بصوا دفايات وظبطت بقى خلاص. لان بصراحه كنت يعني طول الفتره اللي فاتت كنت ببقى هموت من كتر السقعه، لان ما كنتش لسه طلعت لبسي اساسا، وانتم متابعين الفتره اللي فاتت وعارفين انا كنت فين وعارفين انا كنت بمر بايه. فمش عايزه ان انا ارجع اتكلم في الحاجات دي تاني. احنا خلاص بقى ننسى اللي فات وننسى السلبيات وننسى الزعل وننسى الحاجات الوحشه، نفكر في الحاجات الحلوه وبس، الحاجات اللي فيها ايجابيه، الحاجات اللي فيها ضحك وهزار، الحاجات اللي تشجع، الحاجات اللي تفرح وبس. تمام. عشان اعمل بنصايحكم اللي انتوا قلتولي عليها. طيب اول حاجه بقى يا جماعه، اللهم صلي على النبي، انا النهارده جايبه شويه حاجات حبيت ان انا اوريهم لكم، علشان بصوا انا مش اول مره اتعامل معاها والله العظيم. قبل ما اوريكم الدفايه اللي انا لابساها دي اهي، دي دفايه كامله يعني بالبنطلون بتاعها. كنت جايبه السنه اللي فاتت لما كنت داخله على الولاده، كنت جايبه منها بيجامات وكنت جايبه منها دفايات، كنت جايبه منها قبل كده مفارش لاوضه ملك وساجد وللاوضه بتاعتي. فهي بيج فيها كل حاجه، عندها بصوا بيجامات، عندها يعني قسم خاص او مجموعه كبيره جدا للحاجات الخاصه بالعرايس والبنات، لانجريهات وحاجات كده خاصه بالبيت. عندها حاجات كتيره قوي غير اللي انتوا هتشوفوها، انا جبت بس كده حاجات بسيطه ليا اللي انا كنت محتاجاهم، لكن هي عندها تشكيله كبيره قوي. فتعالوا اوريكم. عندها كمان اسدالات، دريسات، كل حاجه. طيب اول حاجه خلوني افتح، عايزه اقول لكم ان انا الحاجه دي عندي بقالها فتره طويله، وانا والله العظيم بسبب الظروف اللي كنت بمر بيها معرفتش ان انا اصورها، فمعلش يا دودو سامحيني غصب عني، حقك عليا، تتعوض ان شاء الله المره الجايه، او يعني ملحوقه اقدر اعوضك في حاجه تانية، بس والله غصب عني انت عارفه طبعا الظروف. اول حاجه طبعا الاوردر بيجيلك زي ما انتم شايفين كده، اللهم صل على النبي. اول حاجه ده دريس، بصوا ده شكله دريس تايجر، طبعا فيه مقاسات مختلفة، يعني يلبس لحد 110 كيلو، يعني تلبيس معاكي متاح في كل الأحجام، زائد كمان فيه تشكيلة كبيرة ألوان مختلفة. الخامة بتاعته قطيفة، عارفين انتوا القطيفة الناعمة
اللي هي المريحه على الجسم، تحس ان هي ناعمه كده وحلوه، مش القطيفه الخشنه، لا قطيفه ناعمه. فتعالوا اوريهولكم. بسم الله الرحمن الرحيم. بصوا ده شكله قطيفه تايجر. ده دريس يا جماعه، شايفين شكله عامل ازاي؟ طبعا زي ما قلتلك في مقاسات، يعني اصغر اكبر براحتك، هتجيبي المقاس بتاعك المظبوط اللي انت عايزاه. ده شكل الدريس، فيه زي ما انتم شايفين كشكشه كده او زي نظام استك من على الوسط. وده شكله سيمبل خالص، ما فيهوش اي حاجه. ان طبعا التايجر ما بيبقاش محتاج شغل، هو بيبقى تايجر لوحده كفيل كده ان هو يبقى مش محتاج حاجه جنبه، مش محتاج رسومات ولا محتاج حاجه، هو تايجر كده في نفسه، مش محتاج شغل. تمام. طيب ده اول حاجه الدريس التايجر. بصوا هنا شكله على الموديل اهو، كمان انا هلبسه وهوريكم دلوقتي. بصوا ده شكله اهو. تمام. تعالوا اوريكم تاني حاجه عشان لما اقيس مره واحده. بسم الله. ده بقى يا جماعه اسدال، ده اسدال. كمان انا كنت جايبه منها قبل كده اسدالات بس اللي هي الصيفي، يعني كنت جايبه منها قبل كده اسدالات بس صيفي. دي بقى اسدالات قطيفه يعني شتوي. بسم الله الرحمن الرحيم. حلو قوي، شكله جميل جدا. بصوا شكله حلو، هوريهولكوا دلوقتي كمان في اللبس هيبقى عامل ازاي. بصوا الكم بتاعه استك من هنا وبحزام. بصوا بحزام اهو، حلو جدا، بسيط، ما فيهوش شغل كتير ولا فيه حاجه، في بس الدانتيل ده كده من تحت زي اللي على الكم وزي اللي على الصدر كده من هنا. ده اول اسدال، وطبعا كل اسدال متوفر منه الوان كتير. بصوا هنا كمان الوان اهي، حابه ان انا اوريكم الالوان عشان برضو تبقوا يعني واخدين فكره، بحيث ان انتوا تختاروا اللون اللي انتوا عايزينه. بصوا الالوان، شايفين كل موديل فيه الوان كتير قوي وفيه تصميمات حلوه قوي عندها، يعني حتى حاجات كتير غير اللي هي بعتها لي. ده اول اسدال، انما الاولاني كان دريس. طبعا ادي الطرحه بتاعه الاسدال، حلوه قوي، فيها كمان من الدانتيل اللي هنا ده على الطرف بتاعها. ادي الطرحه بتاعه الاسدال. بعد كده في كمان اسدال تاني اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. ادي الاسدال رقم 2. بصوا ده شكله قبل ما افتحه اهو، شايفين شكله اهو، يا رب يكون واضح قدامكم. اصلا الاسدالات يعني بقالها فتره كبيره قوي قوي بقت مكتسحه، يعني بقينا اللي هو ايه نلبس اسدالات كتير، بقينا نستسهل، بتبقى مريحه اكتر في اللبس وكمان بتبقى واسعه، يعني اللي هي تبقى ساتره الجسم احسن من العبايات كتير. ادي الاسدال التاني، طبعا موديل مختلف عن الموديل الاولاني، يعني من كل اسدال واحد بس بحيث ان انتوا تبقوا تاخدوا فكره، وبعد كده اختاري بقى الموديل اللي على ذوقك. بصوا ده الاسدال التاني، ومن ورا طبعا اهو، وله حزام سيمبل خالص وبسيط، والخامه بتاعته قطيفه ناعمه، اللي هي ايه الناعمه الطريه على الجسم دي. طيب ادي اسدالين ودريس، اختاري منهم اللي انت عايزاه والالوان اللي انت عايزاها من الاسدالات. طيب ادي الطرحه بتاعته كمان، الطرحه بتاعت الاسدال الاسود. طبعا الاسود في الاسدال اصلا بيبقى حلو قوي، انا بحب اللون الاسود والازرق في الاسدالات. بصوا حلو جدا. طبعا جبت برضو بيجامات، هوريكم دلوقتي. انا جبت بيجامات عشان يعني لسه في اسدال، عشان برضو طبعا الجو برد وعارفين يعني كده. بصوا ده كمان اسدال اهو، ده شكله، ده شكل الموديل بتاعه، حلو قوي ومتوفر منه الوان كتير. اللهم صل على النبي. بسم الله. ادي يا جماعه الاسدال التالت، تحسوهم والله العظيم من كتر ما هم جمال قوي وكيوت كده وحلوين، تحسوا ان هم مش اسدالات، تحس ان هم زي نظام دريس، والله تحس ان هم من جمالهم كانهم دريسات، حلوين قوي. شايفين كمان لونه حلو، لون الكشمير، يعني ما عنديش اللون الكشمير ده تقريبا في الاسدالات، فحلو اهو. في قصه من تحت كده، بصوا
مختلفة، يعني القصة دي مختلفة حلوة. والكم كمان عليه بصوا نظام الكشكشة اللي عند الاسورة بقى من هنا برضو مميزة مختلفة كده شوية. بصوا حلوة جدا ان شاء الله يبقى حلو في اللبس باذن الله. كمان ليه نظام حزام بس رباط من قدام من هنا كده زي اللي على الموديل لابساه بالظبط على الورقة. ادي كده تالت اسدال عشان برضو ما انساهاش، كل اسدال بالطرحة بتاعته. بصوا على الطرف بتاع الطرحة نفس القصة اللي منقوشة اللي عند الاسدال من تحت، اللي عند الديل بتاع الاسدال. حلوة قوي برضو، خامته القطيفة الناعمة اللي بتلمع تحسوها كده، بيقولوا عليها قطيفة زبدة، قطيفة زبدة. طيب تعالوا بقى اوريكم البيجامتين اللي انا جبتهم. واو بس بصوا دي اول بيجامه. طبعا البيجامه اساسا جايه شايفين شكلها عامل ازاي، حلوه قوي. كمان والله العظيم انا جبت من عندها بيجامات ايام الدفايه اللي انا وريتها لكم دي، كنت داخله على الولاده ايامها، كنت جايبه تقريبا 4 أو 5 بيجامات ودفايتين، في منهم بيجامات لسه بالاكياس بتاعتها والله اهي، دفايه وبيجامه لسه ما لبستهمش، واللي كنت لابساهم وقت ما كنت بولد بصوا هريتهم لبس الشتاء اللي فات ولسه حلوين وزي العسل، هلبسهم كمان السنه دي. بس انا جبت 2 جداد يبقى يعني على اللي عندي، فاهميني؟ بصوا ادي البيجامه الاولى اهي، شايفين حلوه قوي، وموجود منها الوان كتير يعني، وانا بشوف الالوان بتاعتها موجود منها الوان كتير، فاختاري بقى اللون اللي انت عايزاه، عشان طبعا لو انت عروسه لازم تختاري بقى الوان وتخلي كل حاجه لون مختلف، ما يبقاش عندك الوان متكرره. تعالوا اوريها لكم على الطبيعه. طبعا هي دي على الموديل اهي اهي، انا هوريها لكم برده دلوقتي على الطبيعه. بسم الله، مش مشكله بقى الدنيا باظت حواليا بس هلمهم بعد التصوير. بسم الله الرحمن الرحيم. خامتها تقيله وحلوه قوي، انا اساسا زي ما قلت لكم جبت منها بيجامات قبل كده وبعشقهم غسيل ولبس، والله العظيم طول الشتاء اللي فات ما بطلتش لبس فيهم. طيب اول حاجه ده البنطلون، خلوني ايه امسك قطعه قطعه. ادي البنطلون اهو، تمام. ادي البنطلون برضو الخامه قطيفه ناعمه، اللي هي المريحه على الجسم، تحس ان هي ناعمه كده، لا انت جسمك مرتاح وانت لابساها، خامته حلوه جدا، فان شاء الله باذن الله تعجبكم جدا يعني. ده البنطلون، وفي زي طب كده الاول اهو، ده طب برضو قطيفه وكله كده ايه 100 100، حلوه قوي. وده بقى بصوا ده اهم حاجه في البيجامه ده اهم حاجه في البيجامه الشتوي، ده اللي يدفي بقى، تمام. بصوا حلو جدا وطويل، يعني هو بيبقى طويل شويه يعني، بصوا حتى على الموديل بيبقى طويل زي ما انتم شايفين كده، هنا كده في الصوره دي بيبقى طويل كده، تمام. فهو حلو جدا، كمان لونه مختلف يعني، اللون ده حلو قوي، شايفين في زي تضليعه كده في القماشه نفسها، حلو جدا. في كمان زونت عشان طبعا الشتاء، وله طبعا حزام اهو. فدي اول بيجامه حلوه جدا وقيمه زي ما انتم شايفين، 3 قطع والحزام. تعالوا بقى اوريكم البيجامه الاخيره. انا زي ما قلت لكم جبت 2 بيجامه بس عشان انا عندي، وجبت ال3 اسدالات، تمام، عشان طبعا انا يعني خاطر التصوير وكده، فدايما بلبس اسدالات بلبس عبايات كده يعني. ادي البيجامه التانية قبل ما اوريها لكم، استنوا شكلها حلو وهي جوه لسه اهي. ادي البيجامه التانية اهي، حلوه جدا، متوفر منها الوان كتير قوي. تعالوا نشوفها على الطبيعه كده. دي قطعتين بس يعني، الاولى 3 قطع ومعاها الحزام، اما دي قطعتين بس. بصوا ده البنطلون اهو، البنطلون مرسوم او مشجر زي ما انتم شايفين اهو، حلوه قوي، القماشه بتاعته ناعمه جدا. وادي البلوزه من فوق او البيجامه يعني من فوق، بسم الله، لونها كمان حلو جدا. انا بحب الازرقات عامه كلها يعني، كل درجات الازرق بحبه. ادي البيجامه اهي من فوق،
حلوه قوي بزراير بقى، بحيث ان هي تناسب، بصراحه هتناسبني جدا. انا اصلا وانا بختار والله العظيم يعني دي حته بقى كده، حته صراحه مني، وانا بختار ركزت قوي على الحاجات اللي هي ايه، يعني حاجه مفتوحه، حاجه بزراير. يعني هنا بصوا انا مختارها بزراير ليه؟ عشان انا برضع الفتره دي، فطول فصل الشتاء حتى لو احنا لابسين تقيل، موضوع الرضاعه ده بيبقى رخم جدا. انتوا اكيد طبعا كلكم مجربين الحته دي في فصل الشتاء وعارفين بتبقى رخمه، وانت صاحيه وانت نايمه، رخامه في كله. فوانا اخترت الحاجه اللي انا محتاجاها، ان هي تكون بزراير عشان تسهل عليا الرضاعه. تمام. فجبت البيجامه دي، وحتى البيجامه الاولى الطب بتاعها برضو واسع، والبلورو من فوق او البيجامه من فوق برضو يعني مفتوحه، فهتسهل عليا. فطبعا هي عندها حاجات كتير، مفتوح مقفول، عندها كله ده، عندها تشكيله روعه والله بجد. فادي البيجامه التانية كمان، بصوا الكم بتاعها استك من هنا، لا حلوه وحسها واسعه كده ومريحه، حبيتها جدا. ادي يا جماعه شويه الحاجات اللي انا جبتهم. البيجامه الاولى اهي، يعني من فوق لون ومن تحت لون، واخدين بقى التشجيره اللي فيها او الرسمه اللي في البنطلون من اللون بتاع البلوزه، فماتشنج كده حلو. وادي البيجامه التانية فخمه فخامه، لا حلوه قوي كمان، تناسب العرايس، جميله جدا وبتدفي. وطبعا الاسدالات والدرس هقيسهم معاكم دلوقتي وهوريهم لكم. فيلا بينا، هقيس اول حاجه شفناها وهو كان الدرس. نبدا كده ايه بالترتيب، هقيس معاكم الدرس عشان تبقوا شايفين كل حاجه على الطبيعه. وبحب قوي لما اكون جايبه حاجه زي دي وحابه ان انا اعلن لكم عنها، ان يبقى في حته ثقه، عشان خاطر يعني اراعي ضميري قدام ربنا سبحانه وتعالى، ان انا ما اكونش بغشكم. انا ممكن اطلع اقول لكم دي جميله وما شاء الله خامتها حلوه وفي اللبس جميله، لكن انتوا مش هتبقوا شفتوها في اللبس عليا عامله ازاي، فاهميني؟ فلا، انا براعي ربنا في الحته دي، ان انا لازم اقيسها قدامكم عشان تبقوا شايفينها، لما تقيسوها عليكم هتبقى كده، او تبقوا مقتنعين. في حاجات بتبقى من غير لبس شكلها حلو، او لما تتلبس تبقى وحشه، فانا عايزاكي تبقي مقتنعه، بحيث تخشي تطلبوا منها تبقي انت شايفاها على سماح حلوه ولا لا. والحاجه اللي تعجبكم وانا لابساها خديها سكرين شوت وانا لابساها، وادخلي قولي لها انا عايزه زي ده. تمام. يلا هقيس انا الدرس الاولاني التايجر القمر ده واوريه. ايه رايكم بقى يا جماعه؟ عايزه اقول لكم حلو جدا بجد، شيك قوي قوي في اللبس. يعني انا واقفه اساسا قدام المرايه، لا بجد شكله شيك قوي في اللبس، يعني هيعجبكم جدا. كمان الخامه بتاعته مريحه كده على الجسم وناعمه، ولا بصراحه حلو حلو، عجبني جدا. ايه رايكم في اللبس؟ حلو ولا لا؟ زي ما انتم شايفين على الطبيعه اهو. يعني انت كده دلوقتي شفتيه عشان تبقى مقتنعه لما تدخلي تطلبيه. تمام. لكن انا مش هطلع اغشك كده واقول لك هيبقى حلو في اللبس ومش عارف ايه، لا بصوا عملت انا الفيون كده. ايه رايكم؟ شكله حلو جدا، المقاس بتاعه كمان مظبوط، وطويل سنه من تحت بس حلو. انا بحب الحاجه تبقى طويله شويه من تحت، بحيث ان هي تبقى مغطيه رجلي، فبصراحه حلو جدا، امور قوي بصراحه يعني. تعالوا بقى اوريكم دلوقتي الاسدالات. تمام. نشوف مع بعض اول اسدال. هما 3 اسدالات، كل اسدال بلون مختلف وكمان موديل مختلف. يلا بينا، هقلع الدريس ده وهلبس الاسدال ده على طول. يلا. بصوا يا جماعه، لما قلت لكم ان الاسدال تحسوه ان هو دريس، انا ما كدبتش بجد. انتوا شايفين جمال الاسدال؟ يعني انتوا شايفين اللي انا شايفاه ده بذمتكم ده اسدال؟ ده يتقال عليه دريس؟ ده يتقال عليه حاجه حلوه بجد والله العظيم. يعني انتوا شايفين شكله؟ بصوا كمان الطرحه بتاعته طويله جدا. عايزه اقول لكم الطرف اللي هنا ده انا مدخلاه طرحه طويله جدا، اللي هي لو انا طلعتها لكم هتلاقيها كبيره جدا، هوريها لكم دلوقتي. بصوا الطرحه ما شاء الله حلوه، تقدري طبعا انت تجيبيها بقى كده وتبيني الشكل اللي فيها ده. لا بصراحه حلو. والرباط اللي هنا ده بقى كان متشال، قعدت ان انا اظبط فيه علشان اقدر ان انا اربطه كده على الوسط زي ما انتم شايفين، اللي هنا مع الرباط اللي هنا مع الجزء اللي تحت اللي هو اللي في الديل. تمام. لا بصراحه حلو جدا. الطرحه طويله، بصوا بصوا الطرحه انا مدخلاها جوه قد ايه، شايفين؟ فلا بجد الاسدال ده حلو قوي بجد. والكشكشه اللي هنا كده على الاسوره من هنا كده، لا بصراحه شكلها كمان شيك جدا. بصوا، لا بصراحه اسدال قيم، في منه الوان كتير حلوه ان شاء الله باذن الله هيعجبكم على ضمانتي. خامته حلوه وشكله كمان زي ما انتم شايفين. تمام. تعالى اوريكم الاسدال رقم 2. هشوف الاسود وبعد كده هنشوف مع بعض الاحمر. يلا بينا. وادي الاسدال رقم 2، ملك الالوان يا جماعه، يعني ما يختلفش عليه اتنين. بصوا بقى الطرحه
حبيت ان انا اعملها بشكل كده مختلف والمها لورا عشان تبين الرسمه اللي هنا فوق. طبعا زي ما انتم شايفين اللون الاسود يعني مفيش حد اسمه ما بيحبوش اساسا، بجد حلو قوي. طبعا زي ما قلت قبل كده متوفر جميع الالوان من كل الموديلات. تمام. بصوا الطرحه، طول الطرحه لفت انتباهي قوي والله، بتاع الاسدالات عجبني جدا. شايفين؟ زائد بقى الطرف التاني فيه برضو جوه زي ما عملتها في الاسدال الاولاني. بصوا شايفين بقى الشغل اللي هو الكرانيش اللي هنا على الطرف زي النظام اللي تحت كده بالظبط. تمام. حلوة قوي برضو الاسدال ده، جميل. تعالوا نشوف بقى مع بعض الاسدال الاخير في اللبس هيبقى شكله عامل ازاي. يلا بينا. ختامها مسك. ادي يا جماعة الاسدال رقم 3. طبعا 3 اسدالات احلى من بعض واشيك من بعض وارق من بعض، ده طبعا زائد الدرس الاولاني. بصوا بقى الطرحه، النظام بتاعها هنا نفس الدانتيل اللي هنا، وفي برضو شغل هنا من تحت سيرين كده مع اللي هنا على الكم. لا بصراحه برضو شيك قوي ومميز قوي. لا ايه الحلاوه دي بجد. الاسدالات عجبتني جدا، خامتهم، لونهم، الموديل والقصه والشكل بتاعهم حلوين جدا. بصوا زي ما انتم شايفين خلاص انا علقتهم على الشماعات. ادي الاسدال الاولاني، وادي الاسدال التاني، والاسدال التالت اللي انا لابساه، وادي الدريس الاولاني خالص اللي انتوا شفتوه معايا، زائد طبعا الاتنين بيجامه. طبعا بقى يا جماعه عايزه اقول لكم ان دي طبعا بيج انا بتعامل معاها دايما، هسيبها لكم تحت في اول تعليق مثبت اللينكات والارقام بتاعتها، تقدروا من خلالها طبعا تدخلوا تطلبوا كل حاجه انتوا عايزينها. عندها تشكيله كبيره جدا من الحاجات الخاصه بالبنات والعرايس، لانجرهات، بيجامات، مفروشات، عبايات، اسدالات، دريسات، يعني عندها كل حاجه، كل حاجه تخص البنات والستات بمعنى اصح. انتوا عارفين طبعا الحمد لله الحمد لله دايما بطلع اعلن لكم عن الحاجات اللي بتبقى حلوه، مفيش ابدا اي حد بيشتكي من الحاجه اللي انا بطلع اعلن لكم عنها، والحمد لله رب العالمين. دايما كنت ببقى اول واحده اطلع اعلن لكم عن اي شغل ملابس، الحمد لله. بعد كده بلاقي ناس كتير جدا بتشتغل فيه، ده معناه ان البيج او الناس اللي انا بشتغل معاهم حاجتهم حلوه، حاجتهم الناس كتير بتشتغل معاهم، معناه ان حاجتهم موثوق فيها. تمام. بس كده. يا رب تكون الحاجات اللي انتوا شفتوها النهارده عجبتكم. وعايزه اقول لكم الشحن خلال 48 ساعه، يعني هتطلبي الاوردر بعد 48 ساعه هيوصل لك لحد البيت لجميع المحافظات طبعا داخل مصر. كمان لو انت خدتي 5 قطع فيما فوق هيبقى الشحن مجانا، يعني انا عشان طالبه اكتر من 5 قطع كده يبقى الشحن مجانا. تمام. وكمان الاسعار حلوه قوي. ادخلي بس قولي لها ان انت تبع سماح او جايه من جمهور او اخوات او متابعين سماح، وهي تعمل معاكم الصح ان شاء الله. بس كده. اشوفكم بقى ان شاء الله على خير في فيديو جديد بكره. تصبحوا على خير، مع الف سلامه.